عندما سمع المسلمون في المدينة بخروج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة متوجها إلى المدينة، فرحوا كثيرا بهذا الخبر، وكانوا كل يوم بعد صلاة الصبح ينتظرونه على مشارف المدينة، حتى إذا ذهب الظل واستوت الشمس رجعوا إلى بيوتهم. وفي يوم الاثنين 8 من ربيع الأول السنة 14 من النبوة، وعندما استوت الشمس رجع الصحابة إلى بيوتهم، إلا أن يهوديا كان على أطم من الآطام رأى رسول الله فصرخ بأعلى صوته: هذا جدكم الذي تنتظرون. فهب الناس من بيوتهم لرؤية رسول الله واستقباله. وكان قسم كبير من أهل المدينة لم ير رسول الله ولا يعرفه، إلا أنهم عندما شاهدوا أبو بكر يظلل رسول الله يظلله بردائه من الشمس عرفوا من منهم أبو بكر ومن منهم رسول الله. دخل النبي المدينة مع صاحبه، وكانت تسمى يثرب، وعندما دخلها النبي سميت بمدينة رسول الله. دخلها النبي على ناقته، وكان كل واحد من الأنصار يتمنى أن ينزل عنده رسول الله، فكانوا يأخذون بخطام الناقة ويقولون: هلم يا رسول الله. وكان النبي يقول: اتركوها فإنها مأمورة، هذه الناقة أمرها الله أين تنزل. فبركت في مكان، ثم قامت وسارت تلتفت يمنة ويسرى، ثم رجعت إلى مكانها الأول فبركت. فقال النبي: أي بيوت أهلنا أقرب منها؟ وكانت قد نزلت عند بيوت أهل النجار أخوال النبي. فقال أبو أيوب الأنصاري: يا رسول الله هذا بابي، إنه أقرب البيوت إليها. فقال النبي لأبي أيوب: هيئ لنا مكانا ننام فيه. وقرر النبي أن يبني مسجدا في المكان الذي بركت فيه الناقة. وبعد أيام من وصول النبي إلى المدينة وصلت زوجته سودة بنت زمعة، ثم قدمت إلى المدينة بناته أم كلثوم وفاطمة. أما زينب فقد حبسها أبو العاص، وجاء ابناء أبو بكر وتكامل المهاجرون في المدينة، إلا أنه كان يوجد وباء في المدينة يصيب من يدخلها، فأصيب أبو بكر وبلال، فدعا النبي أن يخرج الوباء من المدينة، فاستجاب الله وعفي الصحابة. أول عمل بدأ به النبي في المدينة هو بناء المسجد، مسجد قباء، وهو أول مسجد بني في الإسلام، فشجع الصحابة وبدأوا بالعمل، وكان يعمل معهم في بناء المسجد، ثم بنى بيتا لنفسه ملاصقا للمسجد ونزل فيه. بدأ النبي بوضع قواعد الدولة الإسلامية، فصار يؤلف بين القلوب ويجمع بين المهاجرين والأنصار وآخى بينهم، حتى أن الأنصار صاروا يتبرعون ببيوتهم وأموالهم للمهاجرين، حتى لو كان الواحد منهم محتاجا فقد كان يتبرع بماله وبيته. وكان ممن ألف الله بينهم رجل من الأنصار اسمه سعد بن الربيع، وعبد الرحمن بن عوف تاجر مهاجر، أخذت قريش أمواله في مكة وجاء إلى المدينة ولا يملك شيئا، فقدم له سعد نصف ماله ونصف بيته، وقال له: عندي زوجتان، اختر واحدة أطلقها وتتزوجها. فقال عبد الرحمن: أمسك عليك مالك وزوجك، بارك الله لك فيهم، فقط دلني على السوق، لأن عبد الرحمن كان تاجر ويريد العمل، قال له: دلني على السوق. أما أهل المدينة فكان إذا حان وقت الصلاة، إذا جاء موعد الصلاة جاءوا إلى المسجد يصلون، ولم يكن يوجد أي شيء ينبههم إلى وقت الصلاة. فكر الناس أن يتخذوا بوقا كاليهود، لكن النبي لم يقبل، وفكروا أن يتخذوا ناقوسا كالنصارى، والنبي لم يقبل أيضا،
حتى جاء إلى النبي رجل أنصاري اسمه عبد الله ابن زيد، وقال له: يا رسول الله، لقد رأيت في المنام رجلا عليه ثوبان أخضران وبيده ناقوس، فقلت له: هل تبيعني هذا الناقوس؟ قال: وماذا تفعل به؟ قلت: أنبه الناس على الصلاة. قال: ألا أدلك على خير منه؟ قلت: بلى. قال: قل الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، وعلمه الأذان. فعلم النبي أنها إشارة على التنبيه للصلاة، فقال له النبي: اذهب إلى بلال وأخبره. فقال: ولم؟ قال: إن بلال أندى صوتا منك. فصار بلال في كل وقت للصلاة يصعد إلى أعلى بيت ويكبر مناديا للصلاة، وهكذا شرع الأذان لكل صلاة. اليهود كانوا يعيشون في المدينة، ومنذ وصول النبي محمد إليها بدأوا بعداوته، وهذه طبيعة اليهود، وهي عداوة الأنبياء. وكان هناك حبر من أحبار اليهود، عالم من علمائها، اسمه عبد الله بن سلام. عندما سمع بالنبي وذهب لرؤيته ورأى وجهه، ماذا قال؟ قال: هذا ليس بوجه كذاب، إنه وجه نبي. فأسلم، وقال: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهت، فإذا جاءوك فاسألهم عني. وعندما جاء اليهود إلى رسول الله ليسألوه عن الإسلام ويختبروه، اختبأ عبد الله بن سلام عند رسول الله وراء الجدار، فقال لهم رسول الله يريد اختبارهم: ماذا تقولون بعبد الله بن سلام؟ قالوا: سيدنا وابن سيدنا. فقال لهم: ما رأيكم لو أسلم؟ قالوا: لا يسلم، هذا حبر من أحبارنا، عالم من علمائنا، لا يسلم. فخرج إليهم عبد الله ووقف أمامهم وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فنظروا إليه وتغيرت وجوههم وقالوا: إنه شرنا وابن شرنا. وبعد أن نظم النبي العلاقة بين المسلمين، بقي اليهود الذين يجاورونهم، يهود يجاورون المسلمين، فنظم العلاقة بينه وبينهم. لهم كل الحقوق، له ما لهم وعليه ما عليهم، ولم يجبرهم على دخول الإسلام. وكان هذا عقد بينهم، عقد بين رسول الله بين المسلمين وبين اليهود، لكن المشركين في مكة لم يتركوهم بشأنهم، فأرسلوا إلى عبد الله ابن أبي ابن سلول، واجتمعوا به وحاولوا زرع الفتنة، وأن يحصل القتال بين اليهود وبين المسلمين. وعندما اشتد الخطر وزاد أذى قريش، أنزل الله إلى نبيه الأمر بالقتال في سبيل الله. لما نزل الإذن بالقتال، بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يدرس الطرق كلها من المدينة إلى مكة، ومن مكة إلى تجارتهم بالشام، وبدأ يرسل السرايا سرية بعد أخرى. وفي السنة الأولى للهجرة أرسل سرية، وكان آخر يوم في رجب. فاختلف الصحابة عندما شاهدوا كفار قريش هل نقاتلهم أم لا، وذلك لأن اليوم رجب، ورجب شهر حرام ولا يجوز القتال فيه. فقال بعض الصحابة: ربما انتهى رجب وبدأ الشهر الذي يليه. وقال بعضهم: ربما اليوم أكمل شهر رجب 30 يوم. ودار الحديث بينهم، واستقر الرأي على القتال.
فنشب القتال وقتلوا مشرك وأسروا 2. وصل الخبر إلى مكة، فقال المشركون إن محمدا لا يحرم القتال في الأشهر الحرم، فأطلق النبي الأسيرين وأعطى دية المقتول. في تلك الفترة كانت القبلة هي بيت المقدس، ومع هذا كان النبي ينظر إلى السماء، وكان يحب أن تتغير القبلة إلى بيت أبيه إبراهيم الذي بناه منذ آلاف السنين. وفي شهر شعبان من السنة 2 للهجرة تحولت القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة. نزل أمر من الله بأن تتحول القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة. وفي تلك الفترة أيضا علم النبي أن قافلة تجارية كبيرة وعليها أبو سفيان خرجت من مكة إلى الشام، وأنها سترجع، فأخبر الصحابة وقال لهم: نسترجع أموالنا التي أخذتها قريش. فخرج عدد من الصحابة، ولم يكن نفير عام، خرج عدد من الصحابة وببعض سلاحهم، وبلغ عددهم 300، لأن القافلة تجارية وتحتوي على عدد قليل من المقاتلين. خرج الجيش من المدينة، وأعطى النبي اللواء لمصعب بن عمير، وقسمهم إلى فرقتين: مهاجرين وأنصار. أما المهاجرين فعليهم علي بن أبي طالب هو قائدهم، وأما الأنصار فعليهم سعد بن معاذ. فعلم بالخبر أبو سفيان، فأرسل رسولا سريعا إلى مكة يستنجدهم، يطلب النجدة، يخبرهم أن محمدا سيسلب أموالهم. فتجهزت قريش بكل أشرافها وخرجت بسلاحها، وبلغ عددهم 1300 رجل. وجاءهم إبليس بصورة سراقة بن مالك، جاء يحرضهم على القتال ويقول لهم: إنكم اليوم غالبون، وأنا جار لكم من كنانة، كنانة لن تقترب منكم، اخرجوا لقتال محمد. أبو سفيان كان حذرا، وأرسل المستكشفين في الطرق، وعلم أن المسلمين قطعوا الطريق الرئيسي أمامه، فغير طريق القافلة واتخذ طريق الساحل، وأرسل إلى قريش أننا قد فلتنا بالقافلة، وأن محمدا لم يدركنا. ولما علمت قريش أن القافلة أفلتت أرادت الرجوع، فرجع إبليس إليهم، رجع مرة أخرى ونفخ فيهم وقال لهم: تقدموا إنكم اليوم غالبون. وقال أبو جهل مخاطبا: لن نرجع. أبو جهل وقف أمام الجيش وخاطب الجيش: لن نرجع، سنذهب إلى بدر ونقيم فيها 3 أيام، فنذبح الجزور ونطعم الطعام ونشرب الخمر وتسمع بنا العرب. كان يوجد رجل في الجيش اسمه الأخنس بن شريق، انسحب من الجيش، أراد الرجوع، وانسحب معه 300، وبقي عدد الجيش 1000 رجل. 1000 رجل أكمل طريقه إلى بدر. علم جيش المسلمين أن القافلة أفلتت، وأنه لا بد من مواجهة جيش أبو جهل، ولم يكن جيش المسلمين مستعد لهذا. استعداد جيش المسلمين كان لمواجهة القافلة، والقافلة تحتوي على عدد قليل من المقاتلين، لم يكن مستعد لمواجهة جيش أبي جهل. جمع النبي أصحابه وأهل الرأي وقال: أشيروا علي أيها القوم، أشيروا علي، فإن رجعنا إلى المدينة هاجمونا فيها، وإن واجهناهم فإن غير مستعدين لهذا، أشيروا علي. فتكلم أبو بكر وتكلم عمر وتكلم المقداد بن عمرو،
تكلموا فأحسنوا الكلام وأثنى عليهم النبي، ثم قال: أشيروا علي أيها القوم، وهو يريد رأي الأنصار، لأن الأنصار بايعوه على القتال داخل المدينة ولم يبايعوه على القتال خارجها. والثلاثة الذين تكلموا أبو بكر وعمر والمقداد كانوا من المهاجرين. ففهم لهذا سعد بن معاذ فقال: يا رسول الله، كأنك تريدنا. يا رسول الله، أنت تقصدنا، تريدنا أن نتكلم نحن؟ قال: نعم، أريد رأيكم. فقال سعد: يا رسول الله، نحن معك. فتكلم وأحسن الكلام، فأثنى النبي عليه وسار بالجيش. سار بالجيش باتجاه بدر، ونزل بالقرب من بدر وعسكر فيها. ثم ذهب النبي مع صاحبه يستكشفان المكان، فوجد النبي شيخا كبيرا من العرب، فقال له: أخبرنا عن قريش وجيش قريش، وأخبرنا عن محمد وأصحابه. فسأله الرجل: وممن أنتما؟ فقال له النبي: لن نخبرك حتى تخبرنا. قال الرجل: أخبرت أن قريشا خرجت في يوم كذا وكذا، وإن كان الذي أخبرني صادقا فإن قريش في مكان كذا. فأخبرهم الرجل بمكان قريش. وأخبرت أن محمدا وأصحابه خرجوا في يوم كذا وكذا، وإن كان الذي أخبرني صادقا فإن محمدا وأصحابه في مكان كذا. فأخبرهم بمكان جيش محمد. فسأل الرجل، سأل النبي: ممن أنتما؟ فقال النبي: نحن من ماء. وذلك ليعمي عليه، لا يريد أن يخبره بمكان الجيش. ثم عاد النبي إلى معسكر الجيش، وعند المساء أرسل النبي أرسل ثلاثة رجال يستطلعون الأمر ويستكشفون مكان الجيش، وهم علي بن أبي طالب والزبير بن العوام وسعد بن أبي وقاص. فوصلوا إلى بئر في بدر، وجدوا عند هذا البئر غلامان كانا يستسقيان الماء، فأحضراهما إلى النبي وسألهما: أين القوم؟ قالوا: وراء الكثيب. وراء الكثيب يوجد كثيب. قال له: وراء هذا الكثيب يوجد جيش الكفار، جيش المشركين بقيادة أبو جهل. فقال لهم النبي يسألهم: كم عددهم؟ قالوا: لا ندري. فقال: كم بعيرا يذبحون؟ فقالوا: يوما ينحرون 9، ويوما آخر ينحرون 10. فعلم النبي أن عدد الجيش بين 900 و1000، يتراوح بين 900 و1000. وذهب النبي مع أصحابه إلى بئر من آبار بدر، وعسكروا عنده. فجاءه رجل اسمه حباب بن المنذر، وقال له: يا رسول الله، هل نزولنا عند هذا البئر بأمر من الله أم برأي منك؟ فقال النبي: